حذرت مصالح الأرصاد الجوية اليوم السبت من استمرار تساقط أمطار رعدية غزيرة بكميات تتراوح بين 20 و50 ملم. كما أشارت المصلحة ذاتها إلى أن الأمطار مستمرة طيلة اليوم. وتسببت الاضطرابات الجوية التي شهدتها بعض الولايات خلال الساعات القليلة الماضية، والتي عرفت تساقط الثلوج في عرقلة حركة السير عبر بعض الطرقات، وحتى غلقها أحيانا بسبب تراكم الثلوج. كما عرفت العديد من السواحل الوطنية ليلة أمس الجمعة هبوب رياح قوية وصلت سرعتها إلى 60 كيلومترا في الساعة، وكان البحر هائجا مع علو أمواج يصل ل3 أمتار إلى غاية فجر اليوم السبت. وهذا على سواحل بجاية، أزفون، دلس، الجزائر العاصمة، بوهارون، تنس، بالإضافة إلى مستغانم، أرزيو، وهران بن يصاف، الغزوات، ومرسى بالمهيدي. وكانت قد بينت النماذج الرقمية والتوقعات طويلة المدى التي يصدرها الديوان الوطني للأرصاد الجوية قدوم اضطراب جوي من ليلة الجمعة 4 من شهر مارس يغطي المناطق الغربية للوطن، ثم يتوغل ويلتحق بالمناطق الوسطى والمناطق الشرقية.